السلام عليكم، واش الرفاقة هاني؟ Buongiorno, buongiorno. تشوفوا هاد الباكازات ورايا، غتعرفوا بانني كاين في ال aéroport ديال برغامو. دار واحد الدورة في اسبانيا ان شاء الله. هاد الفيديو اللي درتو spécial دراري، حيت دابا مؤخرا ولاو واقع بزاف ديال المشاكل بالنسبة للدراري اللي ما عندهمش الوراق، زعما تمشي بال passeport من ايطاليا لاسبانيا ولا لا. المهم، في هذا الفيديو هذا غادي نحاول، ما عرفتش واش نقدر نوثق لكم الفيديو ولا لا، ولكن غنحاول نعطيكم les détails. انا دخلت دابا في جادز في ال security check، كلشي داز مزيان. كاين المخزن، ما بغيتش نقول الكلمة ديال الكلمة اللي كتبدا بال P، راه كاين المخزن. Almeno quando lo prendono. وكيسولوا بنادم واقفين، يعني كيفيزيو. جاو عندي نيشان. الله، حنا بين المغاربه. قال لي فين غادي؟ قلت لي غادي ساراغوسا، قال لي prego. المهم، يعني حاليا مثلا دزت في security check. الدراري، كنصحكم ما تكونش عندك ال bagage، يعني بلا ما دير ال bagage الاول. مثلا كنتي غادي مثلا لايطاليا ولا لاسبانيا من ايطاليا، ما دير معاك لا bagage الاول. يعني مثلا كيما غادي بشكاره، ومن بعد غادي ندخل ان شاء الله لل gate وغادي نشوف واش كيطلبوا تما كاين الاوراق ولا لا. الا قدرت نصور لكم غنصور لكم، الا انا غنحاول نعطيها غير passeport. يعني ملي تبغي تطلع الطيارة غنحاول نعطي غير passeport باش تطلع الطيارة، ونشوف واش غيدومونديو الاوراق. الا دوموندو لي الاوراق غادي نقول لكم. هاد الفيديو ما بغيتش يكون طويل بزاف، بغيت غير نبين الدراري. غادي نمشي ان شاء الله. الفيديو هذا غادي يكون فيه ال aller وال retour، يعني عندي سيمانه ان شاء الله في اسبانيا. غادي ندير لكم ال aller، ما غاديش نابلوديه في يوتيوب، وغادي نعاود ندير لكم حتى ال retour ان شاء الله. المهم، دابا حاليا انا كيف ميلانو بيرغامو، عندي ال flight ان شاء الله. نوريكم دابا، كاينه 9، عندي ال flight مع 10، عندي مع 10 و25، 9:55. قال لك قالت غادي تسد. انا راه جاي معطل، دابا راه 9 39 دقيقه، يعني راه déjà هما بداو كيدخلوا، حيت انا جيت معطل. اليوم كاين sciopero الدراري اللي كاين في طاليان، 7 نوفمبر، اليوم 7 نوفمبر، كاين sciopero، كاين الاضراب، وداكشي اللي جيت معطل. المهم، غادي نحاول نصور لكم الا قدرت ندخل من ال gate. المهم الدراري، كنأكد لكم ان طلبات لي غير passeport، يعني ما طلبات لي لا اوراق ولا حتى شي حاجه، وانا دابا حنا كنتسناو. المهم اخوتي، يلاه حطنا ال car، وصلنا ساراغوسا الحمد لله بسلام، الرحلة دازت مزيانه. ومن بعد ان شاء الله نكمل لكم الاجراءات الا كاين فيها شي check، زعما على شي security check ولا شي حاجة. واش رفاقه، السلام عليكم، صباح الخير. كتشوفوا حنا كيف في المطار. هذا هو سميتو contrôle passeport. المهم، انا كاين في ساراغوسا aéroport، غادي راجع ان شاء الله لميلانو بيرغامو aéroport. كيف ما قلت لكم، دازت رحله مزيانه الحمد لله في ال aller وال retour. المهم، انا ما دافعش ال bagage، يعني غادي نشوف الدراري، غادي نحاول نوريكم ان شاء الله بالنسبة لل retour كيفاش دايرة الدعوه. بالنسبة للدراري، كيف ما وعدتكم في الفيديو اللي فات، واش ضروري خاصك سميتو الاوراق باش دوز ولا لا؟ دابا غنرجعوا ان شاء الله من اسبانيا لايطاليا، وغادي نحاول نقول لكم واش دومونداو لي الاوراق ولا لا. باش ما كان ان شاء الله خليكم معايا. خوت، يلاه كيهضرنا من الطياره، بزاف ما يتقال. غنطلعوا دابا الباص غيدينا حتى المطار، نشرح لكم les détails كاملين ان شاء الله. مرحبا بكم في ايطاليا. المهم الدراري، يلاه كي خرجنا. سمحوا لي ما صورش لكم فاش كنت غادي غنطلع للطياره، الكاميرا ما عرفتش شنو وقع في carte mémoire وباش تصور ليا. المهم، دابا انا مازال ما دازت check out، يعني هذا stage الاخر اللي غندير. ال aller داز مزيان، والرايانير دار واحد ال service مزيانه، يعني الدراري اللي ما عندهمش الاوراق راه تقدر تمشي غير بال passeport tranquille منين ما كاين عندك حتى شي مشكل. راينير فاش بغينا نطلعوا حنا للطياره، يعني باقي كنتسناو حنا في ال gate باش يتحل، جابوا لينا واحد، جات واحد الدريه كتقلب في الوراق وكتقول لك هذيك اللعيبه، يعني document check، يعني مثلا جبد لها ال passeport. انا ما بغيتش نجبد لها حتى شي حاجه، عطيتها ال passeport. كتعطيك واحد الورقة صغيرة بحال ال ticket، هذه كتعاود تردها لديك الدريه اللي كتطلع. فاش كتبغي تطلع في الطيارة كتسكاني داك ال boarding pass ديالك وكتطلع normal، يعني زعما ال service مزيان. هذا الفيديو انا درتو spécial، علاش فيا ما يمشي ما نصورش، ولكن الدري صاحبي مسكين تشد في حبس الوراق وباقي دابا دايرو نهار اللي يطلق سراحو، وعلى قبل هكا ما بغيتش الدراري زعما اللي مساكين ما عندهمش الوراق يبقاو ريسكي. الا بغيتي تمشي من اسبانيا سميتو لايطاليا تقدر تمشي غا بال passeport ديالك. ومازال غادي ندير check out دابا، وديك الساعة نكمل. خو، درنا check out عادي. انا خرجت فاش قطعت لكم فيديو، خرجت. يعني ما كاين حتى شي حاجه، امور مزيانه. من بعد ان شاء الله نكمل لكم فيه. المهم وصلنا خوتي ميلانو، راه هو ال pullman كيتسنى فيه باش نطلع، ماشي ميلانو، انا كاين في ميلانو بيرغامو، باش نطلع ميلانو تشنترالي. Arrivo ها. المهم اخوتي نوصل ان شاء الله ميلانو تشنترالي وغادي نكمل لكم ان شاء الله الفيديو ديالي. واش فاميليا، حنا وصلنا ميلانو تشنترالي. هادو هما بولمانات اللي كيجيبوكم من بيرغامو لهنايا. المهم غادي نمشي نضرب شي قهوه، باقي ما فاطرش، ما باقي ما فاطرش، وغنحاول نعطيكم واحد شوية ديال المعلومات. ما تمشيوش بعيد، خليكم معايا، ما تنساوش دير subscribe. المهم اخوتي دابا كاين في ميلانو تشنترالي. بغيت نقول واحد السؤال دابا، اصلا هذا الفيديو هذا علاش درتو اصلا؟ شنو هو ال concept ديال هذا الفيديو؟ كما عارفين الدراري مابقاش كندير فيديو في يوتيوب، ولكن الدري صافي مسكين داك الحلاق، اخر فيديو راكم شفتوه، تشد مسكين في حبس الاوراق. هو بغيش الدراري ريسكيو حيت ولات فيها الديكور واوروبا مزيرات. داكشي علاش حاولت نعطي هاد النصائح للدراري خوتي مساكن اللي ما عندهمش اوراق. خويا حاول تقطع شي مدينة تكون صغيره، وميلانو بيرغامو راه حاليا كيبان لي، انا غادي نقول لكم على شهر 11، راه كيبان لي يعني مطار مزيان، ما فيه لا contrôle لا حتى شي حاجه. دي معاك ال passeport ديالك. الدراري اللي ما عندهمش اوراق، اللي عندهم الاوراق راه ما غاديش تخاف عليهم. يعني عوض تبقى تريسكي وتمشي في FlixBus ولا تمشي مثلا في BlaBlaCar ولا على باليش تبقى تحرك بحال ما هكا وتكرفس دابا البرد، ضربها طيارة خويا. وحاول ما ديش ال bagage بزاف، حيت ملي كيكون عندك drop off ديال ال bagage تما فين كيكون عندك ديك الساعة ممكن تعرض لل contrôle، فهمتي؟ حاول دير معاك صويك كيما انا بحال ما هكا، صويك تمشي تقضي غراضك. الدراري اللي باغيين يمشيو لاسبانيا مساكن اللي عندهم شي سكن، الله يحسن العوان. وكنتمنى يعجبكم فيديو، راه ان شاء الله غادي نحاول نرجع ندير فيديوهات وعندي شي معلومات على اسبانيا. انا درت واحد المشي خفيف من اسبانيا، مازال ان شاء الله غادي نعطيكم جديد. وشكرا للناس اللي كملوا الفيديو من الاول حتى الاخر، تحياتي لكم كاملين والسلام عليكم.